Hello، تعالوا نعمل اليوم مع بعض دجاج بالكاجو مع الرز الصيني. لخليط نقع الدجاج عندي بيضة، كربونات الصودا ومي، سكر ونشا، soya sauce. بضربهم مع بعض بال whisk وبضيف عليهم شرايح الدجاج وبتركهم ليلة كاملة بالبراد. تاني يوم بزيت حامي بقلي الدجاج لحتى يتغير لونه وينضج، بشيله على جنب. بنزل الكاجو، بقلبها لحتى تحمر، بشيلها. بنزل شرايح الثوم، فلفلة حدة وزنجبيل مهروس fresh. بنزل عليهم الجزر، بصل وبصل أخضر والفلفلة الخضراء وبقلب. soya sauce، oyster sauce، زنجبيل لتعزيز النكهة، وبهارات الاندومي وبقلب. بنضيف الدجاج والكاجو، بنرجعهم وبنقلبهم مع بعض. وكاسة مي مدوبة فيها نشا بنضيفها عليهم وبنقلبهم كتير منيح مع بعض. لطبخ الرز على الزيت بنزل بصل وتوم، كيس خضرة مشكلة frozen، بقلبهم مع بعض. بنزل عليهم الرز المغسل والمنقوع وبنضيف المي، بهارات الاندومي، soya sauce، وبس تغلي المي بننقلهم على نار هادية وبنغطي عليهم. خلصت أكلتنا، جربوها كتير طيبة وصحة وهنا على قلوبكم. وبس والله.